جميع بخير، كلشي مزيان. اليوم ان شاء الله جينا لواد لاو، نضربوا واحد التبحيره في واد لاو. من واد لاو عاد نمشيو عاوتاني نشوفو الوجهة فين. المهم جينا هنا لقينا الدنيا شوية مشمشه، كاين شوية الريح عاوتاني هنايا. المهم الشمال كامل هاد العام هذا مريح. ايوا هادشي اللي عطا الله. الكرا شوية غالي، واخا la fin ديال الصيف هو هذا، الكرا شوية غالي. ايوا الدنيا هي هادي، الحياة هي هادي. نمشيو نضربو واحد العومه، عومه ديال الحومه، عومه مع ولاد الحومه. لي زاندي بخيش خيش خيش كيضحكوا. كان مزيان. غنضرب الاكوا فيفا شوية، قرصة الاكوا فيفا، قرصة الاكوا فيفا. كنا غنديوها للانعاش. الساعة دارت لها الاسعافات الاولية، دارت لها الخل. ما عمرك تعرف هاد القضية ديال الخل، سولا غير ChatGPT هو يقول لنا الخل. شي شركة ولا ما تيخليو كاع الفلوس. جوج ممريقات مع من؟ معايا الساحلية من هنا. دابا غنمشيو نقلبو على شي بلاصة نتغداو فيها، شي غدا يكون ديال هاد المنطقة هادي، ايوا يكون خير ان شاء الله. المهم خليكم معنا في هاد الفيديو هذا. الاجواء البحرية صراحة البحر تيبان زوين زوين ونقي، تبارك الله على مواليه ماطين فيه. حتى الناس راه ولات عندهم واحد الثقافة بانهم خصهم يخليو بلاصتهم ديما نقية. وتحية بزاف لهاد الجماعة ديال واد لاو، يبان لي في اي بلاصة كيحطوا فيها بحال هكا دوك les poubelles هنايا. المهم عام على عام كيبان لك كتزاد شي حاجة وكتبدل شي حاجة، هادشي مزيان. ايوا الله يحفظ بلادنا، هادشي اللي كاين. يا البيضة يا ابو العمور.